قبل ما يوصل ال client l'hôtel، الرحلة كتبدا مع واحد الشخص في الكواليس، مسؤول الحجز اللي هو l'agent de réservation. هو اللي كيتلقى المكالمات وكيرد على الرسائل وكيعالج الحجوزات اللي جاية من مواقع الكترونية ولا وكالة السفر، كيأكد التواريخ وكيواكب الطلبات الخاصة وكيضمن التنظيم ديال الايواء قبل ما يوصل للزبون. خدمته كلها دقه، تنظيم وسرعة في التعامل مع الانظمة الرقمية، وماشي غير كيحجز وصافي، راه هو اللي كيبني الثقة الاولى بين ال client وبين لوطيل. خاصو يكون مركز ومنظم وكيعرف يتواصل بوضوح وباكثر من لغة. الا كنتي كيعجبك الخدمة المنظمة وكتخدم بكفاءة في l'ordinateur، راه هاد المهنة كتفتح لك ابواب في العالم كامل، ماشي غير في المغرب.